السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم فيديو جديد ووصفة جديدة. جبت لكم وصفة اقتصادية بنينة ياسر، كراتا بالبقية تاع الدجاج تاع البارح. كما تعرفوا في كل بيت جزائرية ديما شوية دجاج يبقى لينا كما نقولوا من البارح. نصلوا على الرسول ونبدا في التحضير. كما تشوفوا هنا جبت بطاطا مقطعة مربعات، les épices، ملح، سكنجبير، تحكيره، فاح. هذا الدجاج تاعنا تاع البارح عاود طيبته وفتفته. نجيبوا البصل، تقطعي البصل كيما تحبي، شرائح ولا ترابيه ولا تقطعيه كيما هكا، وتحطوه في شوية زيت ولا زيت زيتونه ولا زبدة، ونبدو نقلو في البصل نتاعنا، ومعاه البصل معاه كذلك الثوم. voilà، حطينا زوج سنات ثوم كبار ونقلو. كما تعرفوا كي تحبوا تجيكم الماكلة مليحة اعطوها وقتها ديما في التقليه. هنا غفلت عليه شوية mais ما يهمش، quand même جا بنين يهبل. ملح، راس الحانوت non كركم، زنجبيل، تحكيره هذيك تاع الفلفل الاحمر اللي مش حار، بابريكا، ونخلو نقلو مليح يذبل شوية البصل. نروحو نجيبو اللحم نتاعنا، الدجاج تاعنا، بعد ما عاودت غليته شوية ملح وشوية شوية ملح برك وفلفل كحل. هنا حطيت شوية ماء باش يزيد يذبل لي البصل مليح، وخاطر الدجاج تاعنا طايب محسوب نخلوه حتى يطيب البصل، وراح نلحقو برك الدجاج نتاعنا بعد ما غليناه وفتفتناه. نحينا ليه هذيك تاع البارح. تخافي الدجاج ديما تقعد فيه ساعات الطعمه، mais احنا ديما نعملو فيه الخل ونعملو فيه القارص، c'est pour ça ما تقعدش لينا. يعني وصفه زجت بنينه اكثر من اللي درت دجاجه تاع البارح. هكا ما نفزوش. دركا الغلاء في كل بلاصة، يعني الانسان ما يكذبش على روحه. هنا طابت، طاب كل شيء، c'est juste الدجاج تاعنا تشرب هذيك la sauce. جبنا البطاطا كيما قلنا، تحبوا تعملوها دوائر، تحبوا تقلوها normal ولا تعملوها كيما تاعي. وال four نتاعي على 200 درجه، خاطر كلش طايب، غير نحط برك نحمر في ال four ونحط الفرماج تاعنا. الفرماج تاعنا كيما تحبوا، fromage portion، râpé، موزاريلا، كيما تحبوا. والبيض العظام على حساب واش عندك في ال plat، واش حساب واش عندك في البطاطا نتاعك في ال four تاعك. نخلطو مليح. كاين اللي يحب يزيد لها بيشاميل، كاين اللي يحب يزيد لها الفرماج. كما انا نحب ديما نحط الفرماج ونوع الفرماج. عملت fromage râpé emmental وزيد حطيت فرماج موزاريلا. سهلة وتجي بنينه وما نضيعوش وما نطيشوش وما تتحسبش علينا اثم. غير زيدوا عاودوا la sauce بركة للدجاج به يعطيك النكهة المليحه، ما يعطيكش النكهة اللي تاع دجاج بايت. ها وعلاه نروحو نطيشوه ونحطه في ال four يتحمر. ومن ما بين طابت لنا العظام، هنا حطيت العظام وشفت هاك شغل ما كفتنيش، زدت زوز بيضات، زوز عظمات، وزيد عملت ليهم الفلفل الكحل والملح شوية برك الملح، parce que البطاطا مالحة شوية و les épices الدجاج تاعنا مالح شوية. هنا شوف جات بنينه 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 اللي ما تصوروش، ما تصوروش. حباباتي اللي ما اشتركش يشترك، واللي اشترك كثر خيركم، بارك الله فيكم. بارطاجوا لي، ديروا لي تعليقات، نتمنى تعملوها وتقولوا لي كيف ما جت. شوف جت بنينه، اولادي قالوا لي جت خير من الدجاج تاع البارح. نبقى لي شوية من الدجاجة، طيبت دجاجه البارح واليوم قلت عليها نطيش، ما نطيشوش. شهيتكم في الجنة حبيباتي. اللي ما اشتركش يشترك كما قلنا، وكبروا لي القناة وديروا لي les j'aime voilà. شوفوا ديروا لي les j'aime وبارطاجوا la recette بيناتكم، وإلا عملتوا la recette قولوا لي، ومع وصفات اخرى باذن الله.